فيلمنا النهاردة بيبدأ بسومين بنت بسيطة بتتمشى في الحقول لحد ما لقت راجل عجوز كده بيلم حصاد النهاردة، فقررت تسأله عن بيت سايك الرسام. بس الغريب ان وقتها بيستغرب ان في بنت بتسأل على بيت الشخص ده، بس عامة بيقول لها انها هتلاقيه اول ما تطلع فوق الجبل، وبيوريها الاتجاهات اللي هتمشي فيها، فبتشكره وبتمشي على طول، لكنها بتفضل ماشية مسافة طويلة جدا لحد ما اخيرا بتوصل. لكن هناك بتتفاجئ لما بتشوف الراجل العجوز ده تاني، وهو بيعمل اشكال بالورود وبيعرفها بنفسه، وبيكون هو سايك الرسام. بيدخلها وقتها للمكان اللي هو عايش فيه، وبتسأله ليه ما خدهاش معاه، وبتبقى متعصبة منه لانه اخد طريق مختصر وما اخدهاش، فبيفهمها انه حب بس يعرفها على المكان وتستكشفه. بتبدأ بقى تبص حواليها كده وبتلاقي لوحات كتير جدا رسمها سايك، وبتبقى معجبة على الاخر بالفن اللي بيقدمه رغم انه غريب، وفي حاجات كتير من اللي بيرسمها مش مفهومة زي اللوحة اللي على شمالها دي. ولما بتسأله ليه راسم ولد صغير وحواليه ناس من كل حتة، فبيحكي لها ان الولد ده بيمثله وهو صغير، والناس اللي حواليه دول هم قبيلة جيسنج اللي كان بيعتبرهم اهله واصدقائه. وبيقرر يحكي لها كمان على موقف ظريف حصل معاه زمان لما كان بيرسم بنت كده شكلها حلو جدا واعجب بيها. دخلت عليه وقتها واحدة صاحبة امه اللي بيقول لها يا عمته، واللي فجأة افتكرته على علاقة بيها، فمسكته من ودانه وطلعته بره، بعدته عنها واحرجته ساعتها قدام كل اللي موجودين. هو وقتها كان شخص في طبيعته بيحب البنات جدا، وده بيأثر على شغلهم، ومهما تحاول تنصحه عمته بانه يركز ما بيسمعش الكلام، فبتخلي المساعد بتاعها يمسكه وبيطرده من المكان اللي كان بيعيش فيه، لانها استحملته بما فيه الكفاية، وفي كل الحالات مفيش اي صلة قرابة بينهم، هي مجرد صديقة امه. من وقتها بقى وهو بدأ يستكشف كل حاجة بنفسه، لحد ما في يوم كده شاف تجمع في القرية ولفت انتباهه بنت هناك سابت التجمع ده ومشت، وكان عاوز يعرف وقتها عنها اكتر كفضول بس، وعلشان كده فضل ماشي علشان يشوف راحت فين، لحد ما فجأة بيلاقي في طريقه راجل كبير كده شوية في السن، شعره منكوش وشبه المجنون. الراجل ده جرى وراه وخوفه لحد ما وقع، بس بعد شوية كده بيهدى يعني، فبياخده سايك يأكله لأنه بيكون جعان جدا. وقرر من وقتها يستغل شكل الراجل المخيف ده في إنه ياخده معاه ويرجع تاني للقرية. وبيدخل لبيت بنجي والمكان اللي هما بيعيشوا وبيشتغلوا فيه غصبا عن أي حد، ومحدش وقتها بيقدر يمنعه. بيتجمعوا كلهم بقى بعد كده ياكلوا مع بعض، وبيبدأ الشخص ده يعرفه بنفسه، واللي بيكون اسمه يوك، وواضح عليه كده إنه شخص كويس، لكن الناس بيحكموا عليه بمظهره وبيظلموه دايما، وعلشان كده بيقرر دلوقتي يضمه للقرية ويعتبره فرد منها. لكن أول ما بنجي بتعرف بإن سايك راجع ومعاه حد غريب، بتخلي الحراس تكتفهم وتعذبهم، وقبل ما تبعتهم لزنزانة القرية بيلاحظ سايك إن في ضيفة كده جت جديدة للقرية، وبيبصوا هما الاتنين في عيون بعض للحظة، وبعد كده بنجي بتحطهم في زنزانة القرية. بيفضل بقى طول الليل صاحي لحد ما بتجيله بنت كده من أهالي القرية بتعطف عليه وبتديله أكل ومية، وساعتها بيخلي حد من اللي بيعدوا قدامه يجيبوله بنجي يتكلم معاها، وهنا بيعمل معاها صفقة إنه هيبيع لها المشروبات بتاعتها في مقابل إنها تعفو عنه، وهي بتوافق وبتديله المشروبات فعلا، واللي بيقدر انه يبيعها للضيفة اللي شافها لما كان بيتعذب، وهي وقتها اشترتهم وهي فرحانة وما بتبقاش بنجي مصدقة. بس بالرغم من ده كله بتخلف الاتفاق وبترجعه تاني للزنزانة بعد ما بيخلص. المهم تاني يوم الصبح بنشوف تجمع في القرية للسيدات الأرامل، واللي كانوا وقتها بيتكرموا لصبرهم وعفتهم وتحملهم للتعب اللي بيتعرضوا له، وبتبقى من ضمن الناس دول السيدة نام اللي صاحبتها ما بتبقاش عاجبها اللي حصل، وحاسة انه تكريم كده بدون أي هدف ورخيص جدا، عبارة عن سكينة فضية. المهم على الناحية التانية بنشوف بنجي وهي جاية بتجري ناحية الزنزانة اللي محبوس فيها سايك، وبتلاحظ وقتها انهم مش موجودين، بس اول ما بتلف ظهرها بتشوفهم وهم لابسين اكياس القش وبيحاولوا يهربوا، بس هي بتقفشهم يعني وبترجعهم تاني للزنزانة. بتتكلم بقى مع سايك وكانت عاوزاه انه يساعدها تاني، لكن المرة دي في انه يبيع جواهر للضيوف والزبائن اللي بتيجي القرية، فبيوافق ساعتها بس مقابل انها تخرجه من الزنزانة وما تتدخلش تاني في حياته ابدا. بس الموضوع ده بيعصبها لانه بيشترط عليها، فبتسيبه وبتمشي وبتروح تتناقش مع صديقة ليها كده، بس ساعتها بيسمعهم سايك وهي بتقول لها انهم لو ما تصرفوش في اسرع وقت ممكن هيفلسوا، ومش بعيد مع الوقت يتباعوا كجواري للسياح اللي بتيجي، وطبعا بسبب كده بتبقى متضايقة جدا. تاني يوم سايك ويوك بيجولها علشان يتناقشوا سوا بخصوص مساعدته ليها،
وبتبقى جات له فكرة انهم يستغلوا الضيوف اللي بيجوا لهم القرية كزيارة او سياحة وبالاخص البنات في انهم يخلوهم يعجبوا ببضاعتهم ويسوقوا لهم علشان تزيد مبيعاتهم يعني زي ما هي عاوزة. والكلام ده كله هيحصل بالكلام والعزف مثلا او الشعر والرسم، لكن المشكلة كلها ان الكلام ده كله المفروض تعمله بنت مش راجل. لكنه بيطمنها من الناحية دي لانه عارف هيعمل ايه كويس، وهيستغل انه راجل بطريقة هتبهرها، لكن بشرط واحد انه ياخد 20% من نسبة المبيعات. هي في البداية بترفض، لكن بيقعدوا هما الاتنين يتفاوضوا لحد ما بيوصلوا ل 15% كنسبة حق السايك. أما عن يوك فبيشوف له شغلانة هو كمان، واللي بتكون عبارة عن إنه يدي للناس إعلانات وتسويق بسيط كده على الحاجة اللي ناوي يعملها سايك، علشان يعني الكل يبقى عنده علم بيها. على العموم بعدها بنشوف سايك وهو بيبدأ يجهز نفسه للشغل اللي بجد، بياخد دش كده وبيروق على نفسه، وبعدها بيطلع يلبس بشكل كويس آخر شياكة، وبيروح لبنجي اللي بتتصدم من شكله الجديد وطريقته في الكلام، وبيقدر وقتها يقنعها إنها تاكل من إيده كمان، وشكله كده كان مناسب للشغلانة دي على الآخر. وفعلا بيبدأ بعدها يستغل البنات زي ما قال في إنه يقعد معاهم يغديهم ويكلمهم كده حلو بالطريقة اللي تلين قلبهم علشان ينجذبوا ليه. وبعدها بيبدأ يعرض لهم المنتجات اللي بنجي عاوزة تبيعها، وبتبقى البنات وقتها معجبة بيه جدا لدرجة انهم بيتمنوا يخرجوا معاه في موعد غرامي. ده غير انه في اي مكان بيكون متواجد فيه داخل القرية البنات كلها بتبقى ماشية وراه بتجمعات كبيرة، وكانت حرفيا الانظار كلها عليه. هو بقى وقتها بيعمل حركة ذكية كده تجذب البنات ليه اكتر، فبياخدهم لمكان زي الملاهي وفي العاب، وبيطلب من الكل وقتها يدخلوا يشتروا كل اللي هم عاوزينه وهيحاسب عليه. فبيفرحوا جدا وبتدخل كل بنت تاخد اللي حباه، وبعد ما بيخلصوا بيرجعوا تاني للقرية. وهو في الطريق بقى بيشوف إليسون البنت اللي لفتت انتباهه في التجمع ومشت فجأة، فبيسيب كل حاجة وبيروح لها وبيساعدها لما بتكون عاوزة تجيب تفاح من على الشجرة، وبيخلي يوكي يجيب لهم كل اللي هم عاوزينه. بس بتبقى إليسون مكسوفة جدا ومحرجة، فبتسيبه وبتمشي هي واختها الصغيرة، بس من جواها بتبقى فرحانة جدا يعني انه عمل كده. لما بيجي الليل بقى وفي الوقت اللي بيكون سايق فيه بيتمشى، بيشوف يوكو وهو لابس لبس نظيف وحلق شعره، وبيكون بيحاول يقلده، وبيسأل سايك ايه سر علاقته بالبنات دي كلها وازاي بيعجبوا بيه، فبيفهمه ان ده شيء كده بيحصل لوحده وبسبب كمان كاريزمته العالية، وبيكون بيهزر معاه. لكن بيسيبه يوكو وبيمشي وهو متضايق لانه لو فضل من هنا للصبح مش هيقوله على حاجة. بس السر الحقيقي فهو انه دايما كان بيسمع لهم لما بيحبوا يتكلموا او يفضفضوا عن مشاكل حياتهم مثلا اللي بيمروا بيها ولا حاجة، وبيحاول انه يقدم لهم حلول ويكون جنبهم دايما. في الحاضر بقى بتبقى سو من قاعدة معاه لسه بتسمع لكلامه وهو بيحكي كل حاجة، وبتسأله لو كان حب اي بنت فيهم ولا حاجة، فبيعرفها انه فعلا اتعامل مع بنات كتير لكن عمره ما حب اي واحدة اطلاقا لانه ما كانش حاسس بانه يستحق الحب ده. وبيرجع يكمل حكايته، وبنرجع للماضي تاني. بنشوفه هو بيتمشى مع يوك لحد ما بيشوف إليسون مرة تانية، فبيتشجع وبيروح يتكلم معاها بطريقة حلوة كده وبيتغزل فيها، وبيقول لها انهم كده اتجمعوا مع بعض 3 مرات بالصدفة، ده معناه ان القدر عاوز كده، وبيطلب منها يتعرفوا على بعض اكتر ويشربوا حاجة سوا. لكن هي قبل ما ترد عليه بيتدخل سانج الشخص اللي بتعتبره إليسون اخوها الكبير، وبيقول لها لو احتاجت اي حاجه يعني تجيله هو وتساله، ما تروحش لحد غريب. بس هي بتفهمه وقتها ان سايك ساعدها في مره وتقابلوا صدفه، وهي دلوقتي كانت بتشكره وبس. ساعتها سانج بيعرف سايك بنفسه، وبنعرف انه الابن التاني لوزير العدل، فبيحب سايك وقتها انه يعلي عليه وبيقول له انه الابن الاول لعيله راقيه جدا وغنيه في الجنوب. لكن سانج بيتجاهله وبيعرف إليسون انه طلب من رئيس المعبد يخلي باله عليها بشكل خاص علشان تبقى مرتاحه وهي عايشه معاهم في المكان، فبتشكره، وده بيخلي سايك يتضايق شويه لانهم كانوا بيتكلموا مع بعض وهي بتتجاهله، فبيسيبهم وبيمشي. المهم تاني يوم لما بيكون يوكا في القريه بيشوف بنجي وهي نازله، فبيحاول انه يتغزل فيها ويتقرب منها. الراجل لسه شباب برضه وعاوز يعيش سنه وما كبرش قوي، لكن هي بتديله الوش الخشب وما بترضاش ترد عليه، ولما بيتعصب بتتعصب عليه برضه وبيتخانقوا مع بعض، وبتقول له يحمد ربنا انها ما طردتوش من المكان لحد دلوقتي. فبيتضايق من طريقتها، وقبل ما يمشي ويسيبها بيفهمها انه كان يقصد انها جميله، فبتتكسف منه وقتها. بعد كده بيقابل يوك اللي بيخليه ياخده على حصان وبيفضل يمشي بيه في كل مكان في القريه لحد ما بيلاقي إليسون هي واختها الصغيره، فبينزل علشان يكمل كلامه معاها. فبيسالوه ليه جالهم تاني. ساعتها يوك بيحرجه وبيقول لهم انه اكيد جاي علشان إليسون. فوقتها البنت الصغيره دي بتعمل حركه ذكيه كده وبتقرر انها تاخد يوك والحصان يلعبوا بعيد علشان يدوا لسايك وإليسون فرصتهم، وهو وقتها بياخدها وبيعزمها على الغدا. ولما بيكونوا لوحدهم بنعرف ان إليسون متواجده معاهم علشان المعبد اللي في القريه دايما بتصلي فيه،
علشان اخوها يجتاز امتحان الدولة اللي انضم ليه وبتدعي له. فبيسألها عن سانج لو كانت مخطوبة ليه ولا حاجة، فبتعرفه انه فاهم الموضوع غلط وهو مجرد صديق مقرب لاخوها الكبير، وسانج بنفسه بيعتبرها اخته. فبيفرح سايك ان مفيش حاجة بينهم وبيحاول يخليها تتجنبه على قد ما يقدر، وبيقول لها انه لاحظ نظراته ليها فيها غدر وخيانة والافضل انها تبعد عنه باي طريقة، لكن طبعا هي ما بتقتنعش بكلامه لانها عارفاه كويس. فبيسألها عن رأيها فيه، بس هي وقتها بتتحرج وبتسيبه وبتروح مع اختها علشان تكمل طقوس الصلاة بتاعتها. على الناحية التانية بنشوف هونج اخو إليسون وهو قاعد مع سانج اللي بيسأله ازاي يقدر يذاكر في مكان زي ده، وبيعرفه انه اتعود ومرتاح على كده، وبيفضل يحاول يحفظ الدرس، لكن بيوقفه سانج علشان يتكلم معاه في موضوع مهم، وبيقول له ان إليسون كده حالها موقوف بسبب طلبه منها بخصوص الصلاة والطقوس اللي بتعملها له علشان ينجح، وده مأخرها في الجواز وسنها كبر، وبيعرض عليه انه يتجوز اخته وهو اولى من الغريب. ده غير كمان انهم عشرة عمر مع بعض واصدقاء مقربين، وبيوعدوا انه هيخلي باله عليها. في الوقت ده بيكون سايك مع يوك كالعادة ماسك وردة في ايده كده وبيفكر في إليسون، فبيقول له يوك ان اللي هيقع في حب التاني الاول هو الخسران، لكن لو كان فعلا بيحبها وعاوزها تكون ليه فمش بيتردد ولو للحظة انه يفتح لها قلبه وياخد خطوة رسمية لان ده الصح اللي المفروض يعمله، وبعد كده بيسيبه وبيمشي. لكن اثناء ما كان سايك بيفكر في كلامه فجأة بيجيله سانج وبيحذره انه يقرب من إليسون مرة تانية، ولو شافه معاها ما يلومش الا نفسه على اللي هيحصل فيه، وبيسيبه وبيمشي. لكن سايك بيتجاهل كلامه تماما وبيكمل تفكير فيها. لما بيجي الليل بقى بيروح سايك للقاعة اللي دايما بيتجمع فيها مع البنات، لكن المرة دي بيقرر يعمل تجمع كبير بينهم وكل شخص يطلع اللي في قلبه يتكلم علشان يهدى شوية. فبتتفاجئ واحدة من اللي قاعدين ان بنتها جاية مع سايك، فبتقوم تجري وراها تاكلها علقة موت، وسايك كان وراهم لحد ما بيهديهم وبيتجمعوا تاني، وبيعرفهم ان ما فيهاش عيبه يعني ان اي حد يبقى موجود وسطهم يساندوا بعض ويشجعوا بعض. فبيقتنعوا بكلامه والام بتسيب بنتها تقعد معاهم عادي، وبيبدا بقى سايك يرفع عنهم شويه بحركات بهلوانيه في الهوا كده ورقص وعزف موسيقى. ولما بيخلصوا الكل بيمشي من هناك مبسوط وفرحان، وكمان بعد ما اشتروا شويه من بضاعه بنجي كالعاده. المهم تاني يوم الصبح بتتفاجئ بنجي لما بيجي لها شابين عاوزين يكونوا زي سايك ويشتغلوا زيه، فما بتلاقيش اي حجه وقتها ترفض بيها وبتوافق. ولما بيكون سايك قاعد يرسم كالعادة بيتفاجئ لما بيلاقي صوت بنات جنبه بتصرخ، وده بيخليه يغلط في الرسم، وبيتصدم وقتها لما بيشوف ان في 2 رجالة انضموا ليه واخدوا شعبية كبيرة جدا، وبيتعصب لان كده بنجي هتستغل الكل علشان تجيب فلوس وتحقق مبيعات. وطبعا مش بيعجبه الحال ده، لكن يا ريت الموضوع وقف لحد هنا. فجأة بتطلع بنت من الأوضة اللي جنبه، ودي اللي هي بتعتبره أخوها الكبير ودايما بيشجعها، بتصدمه لما بتقوله إنها هتتجوز النهاردة، فما بيكونش قادر يستوعب لأن لسه سنها صغير، وبنعرف إن بنجي هي اللي بتربيها. فبيروح لها وبيطلب منها ما تعملش كده في بنت صغيرة وتديها فرصتها إنها تعيش شبابها، لكن هي بتبقى مصممة على رأيها وبتقوله إن هي اللي اختارت تبقى مع راجل واحد بدل ما كانت بتخدم في القرية. وللأسف ما بيقدرش سايك يعمل حاجة، وبيروح يشوفها وهي رايحة بيت جوزها وبيتمنى إنه يحبها فعلا ويقدرها. وعلى العموم بيغيب اليوم ده من الشغل وبيقرر إنه يروح لبيت إليسون. بيقتحموا على طول، وهي أول ما بتشوفه بتكون لسه هتصرخ وتلم عليه الناس، لكنه بيهديها وبيمدلها إيده وبيطلب منها تيجي معاه يتمشوا شوية. بيروحوا بقى هما الاتنين يقعدوا تحت ضوء القمر، وبتبدأ تحكي له على طفولتها وحبها للتفاح، وقد ايه اخوها كان بيحب انه يقطفها من على الشجر دايما، لحد ما في يوم وقع من على شجرة على راسه واتصاب، وبسبب اللي حصل ده فقد جزء من ذاكرته، ومع الوقت كبر في عقله خوف اتجاه التفاح وفوبيا. ومن ساعتها وهي حاسه بالذنب وقررت تقضي باقي حياتها تصلي له وتدعي له. بس فجأة بيجي يوك من بعيد يقعد ناحيتهم، فبيقوموا يقعدوا الناحية التانية، وبتيجي بنجي ليوك بعد ما بقت معجبة بيه بسبب كلامه آخر مرة، وبيقعدوا هما كمان ناحية النهر تحت ضوء القمر يتعرفوا على بعض أكتر. ولما بيخلص اليوم بيرجع سايك البيت فرحان، وبتعدي بقى الأيام وعلاقته بإليسون بتتطور لحد ما في يوم قربت منه أكتر واعترفت له بإعجابها، ومن كتر ما هو مبسوط كتب قصيدة وقتها عن شعوره في الليلة دي، وعمره في حياته ما نسى اليوم ده. المهم في يوم تاني من الأيام كده بتروح إليسون لأخوها هونج وبتطلب منه يوقف دراسته بخصوص امتحان الدولي، لأنها مش شايفة أي تقدم وأكتر من مرة سقط،
فبيوعدها انه المرة دي هينجح في الامتحان ومش هتبقى زي كل مرة، وبيرفض وقتها انه يتخلى عن حلمه. تاني يوم بقى سايك بيروح المكتبة علشان يشتري شوية كتب يقراهم، وهناك بيقابل إليسون بالصدفة، فبيفرح وبيقفوا يتكلموا سوا، وبيعرفها ان نفسه يروح لتايلاند، وبيحكي لها ان فيها حيوانات كتير جدا نفسه يشوفها، وبيعرف إليسون انها لو مهتمة بالموضوع ده فما عندوش مشكلة ياخدها ويسافروا سوا اول ما هونج يخلص امتحاناته. فبتعرض عليه ان هو كمان يشترك في امتحانات الدولة دي وياخد دوره، وواثقة انه هينجح ويكون ليه مكانة كبيرة بين القرى. بس فجأة ملامح وشه بتتغير، وبيستناها لحد ما بتخلص كلامها، وبيمشي بعد كده بدون أي كلام. بس بيمشي المرة دي وهو حاسس إنه قليل، علشان كده إنه ما ينفعش يتجوز أو يحب بنت ويظلمها معاه. لما بترجع إليسون بقى لبيتها بتتفاجئ لما بيجي لها سانج وبيديها هدية، وبيسألها لو تقبل تتجوزه ولا لأ، وهي وقتها بتتفاجئ وما بتكونش عارفة تتكلم، فبترجع له هديته وبتقوله إنها مش بتفكر في الموضوع ده دلوقتي. فبيفهم ان ده رفض منها، وبيشك انه بسبب سايك، فبيقرر انه يتحرى عنه. على الناحيه التانيه من القريه بقى بنشوف بانجي وهي راجعه بيتها، بس بتتفاجئ لما بتشوف اهالي القريه كلهم بيصوتوا ومرعوبين، ولما بيروحوا لمصدر الصوت بيشوفوا قدامهم حاجه بترعبهم. البنت اللي اتجوزت جديد دي جوزها شنقها ومخلص عليها بابشع طريقه ممكنه، ومعلقها قدام اهالي القريه كلهم. لما بيشوفها سايك كده بينهار، وبيفتكر اخر مره كانوا مع بعض فيها وقد ايه فعلا كان معتبرها زي اخته. اما عن سانج فما بيكونش قادر يستحمل سايك اكتر من كده، فبياخد رجالته وبيروحوا للمكان اللي سايك بيعيش فيه، وبيبداوا يدوروا عليه في كل مكان، لكن مش بيلاقوا له اي اثر. بيكون وقتها سايك قدام القاعه اللي كانت دايما بتيجي فيها البنت اللي ماتت مقتوله، بيرش بنزين وبيحرقها، وكل ده بيحصل قدام اهالي القريه اللي بيكونوا فاكرينه مجنون، لكن هو وقتها ما كانش قادر يعبر عن حزنه غير بالطريقه دي. وبيفكر كمان انه ينهي حياته بعد كده، وبيروح ناحيه النار، لكن في اللحظه دي ولحسن الحظ رجاله سانج بيوصلوا بيضربوه بيوقعوه على الارض. وبتكون وقتها إليسون مع سانج وشايفه كل حاجه بتحصل لسايك، وكميه الاهانه اللي بيتعرض لها لمجرد ان سانج مش متقبله. بيعرف إليسون انه مجرد خادم في القريه بيشتغل انه يواسي البنات ويقعد معاهم، وده شيء مهين لاي راجل. فبتتصدم وقتها لانها ما كانتش تعرف كل ده وكان مخبي عليها. والتاني بيسحب سيفه وكان على وشك انه يقطع رقبته قدام الكل، لكن بيتفاجئ لما إليسون بتقف ضده وبتطلب منه يعفو عن حياة سايك، فبيتأكد وقتها ان اكيد بتكن مشاعر ليه، فبيمشي وهو مصدوم ومش مصدق نفسه. لكن بعد كده بيتحط سايك في السجن بسبب تهمة إشعال النيران في القرية. أما عن إليسون فبتفضل لوحدها حزينة على اللي حصل له، لحد ما فجأة بيجي لها أخوها وهو جايب لها طبق مليان فاكهة من اللي بتحبها، وبيتأسف لها لأنه خلاها جنبه طول المدة دي وما اتجوزتش بسببه، وبيبقى موافق إنها تكون مع سانج، وطبعا ما بتقدرش تعترض ولا تتكلم، فبتستسلم للأمر الواقع. لحد ما في يوم كده بتقرر إنها تروح للزنزانة اللي فيها سايك، وبتسأله ليه خبى عنها طبيعة شغله، فبيعرفها إن هي اللي ما لاحظتش كده رغم إن كل حاجة كانت واضحة، وبيكذب عليها على أساس إنه كان بيحاول يقرب منها علشان يخدعها، وما بيرضاش يقول مشاعره الحقيقية ليها، بس عمل كده علشان تبعد عنه وتكرهه وتشوف حياتها بشكل يناسبها، بالأخص بعد إحساسه بإنه قليل وما يستحقهاش. فبتمشي إليسون وهي مكسور قلبها، وبيتعذب سايك بسبب اللي قاله، وفجأة بيخطفوه ناس من غير ما يحس وبيودوه ناحية الغابة، وأول ما بيشيلوا الغطا من على راسه بيتفاجئ بيوك وبنجي وصاحبتها قدامه، وهم بيحاولوا يهربوا من القرية بعد ما كل حاجة اتدمرت فيها، بس هو وقتها بيرفض يروح معاهم، وبيطلب منهم يروحوا هم الأول وهيبقى يجي وراهم، وبيودعهم وبيمشوا. بعد كام يوم بقى بنشوف إليسون وهي بتجهز نفسها للجواز، وأهالي القرية مبسوطين بيها، وبتدخل العربة اللي هتتنقل فيها لبيت جوزها وبيمشوا. بعد مرور زمن بقى بنشوفها مرة تانية بعد ما كبرت ورايحة ناحية الحقول، بعد ما عرفت إن سايك بيعيش قريب من المكان ده، وحبت إنها تيجي تطمن عليه بنفسها، وبتكون طول الوقت ده عمرها ما نسيته ولو للحظة، ودايما في بالها، وحتى وهي متجوزة ومع راجل تاني. بتجيلها في اللحظة دي سومين تطمن عليها، وبتديلها لوحة كان رسمها لها مخصوص، وبتتفاجئ لما بتشوف نفسها في اللوحة، وبتبقى هي دي نفس اللوحة اللي كان وعدها يكملها ويديها لها، بس طبعا يعني بعدها حصل اللي حصل. وبتكمل سومين كلام وبتقول لها انه كان دايما بيحكي لها على تايلاند اللي اتمنى يروحها، لكن ما حصلش نصيب. فبتمشي وهي منهارة، وبيبقى شايفها سايك من بعيد والدموع مالية عينيه، لكنه ما بيقدرش انه يتكلم معاها. ولحد هنا بيخلص الفيلم على كده. لو وصلتوا لحد النهاية ما تنسوش تعملوا لنا لايك للفيديو، وتكتبوا لنا كومنت جميل كده زي ما بتعملوا دايما، واللي اول مرة يشوفنا يشترك في القناة علشان يشوف كل الملخصات اللي جاية. سلام.